ازيكم يا حلوين. النهارده هنعمل وصفه جميله جدا جدا جدا. هعملها، هي الاساسي فيها مكونين اتنين بس: شمع الصويا والزيت، وكمان في الاخر الزيت العطري او العطر. انا بحب قوي استخدم شمع الصويا لان هو لا بيفصل ولا بيعمل اي مشاكل، وبيتحمل كمان نسب الزيوت، ويعني بيجمد بسرعه. اول حاجه انا اخدت تنتوفه لون مايكا، اخدت اللون البيربل ده علشان يبقى لون التوت، وبدوبه في 60 جرام زيت جوجوبا. اخد تنتوفه تانية كده، وهضيف عليهم بقى 60 جرام من شمع الصويا. شمع الصويا ده شمع طبيعي جميل جدا، بيستخدموه زي ما قلت لكم قبل كده في مراكز التجميل، بيعملوا بيه مساج وبيدخلوا معاه زيوت اساسيه وحاجات كده، فبينعم الجسم، وهو سريع الامتصاص قوي، ويعني ميزاته فظيعه، وبيطلع منتج تحفه. واحلى حاجه بقى في الموضوع ده ان احنا مش محتاجين ماده حافظه خالص. تقدري بقى تدوبي بقى الشمع مع زيت الجوجوبا، يا اما في الميكروويف يا اما على حمام مائي. وميزه زيت الجوجوبا انه هو زيت شمعي، فيعني جميل جدا بقى مع شمع الصويا ده. شايفين هنا اهم حاجه ان الميه تبقى مغطيه الزيت والشمع ده في حاله ان انا لو دوبته في حمام مائي. هطفي عليه النار بقى بعد لما الشمع امتزج تماما مع زيت الجوجوبا. دي العبوة اللي انا هعبي فيها، هرشها بكحول ايثيلي 70، ويا اما هسيبها تنشف براحتها يا اما هنشفها بالكلينكس. وهنزل جوه العبوة بتاعتي بالشمع، وده هيساعد انه يبرد اسرع لان البيكر سخن قوي. وشويه كده لما درجه الحراره بتاعته تنزل هبتدي اضيف الزيت العطري، وهضيف طبعا زيت عطري التوت اللي هو الرازبري. وانا هستخدم، يعني تقدري تستخدمي يا اما زيت عطري يا اما عطر، انا هستخدم عطر زيتي عشان ابقى يعني دقيقه معاكم. هضيف 20 جرام زيت عطري التوت للشمع الصويا وزيت الجوجوبا الدايبين، وده اخر مكون معايا. هنا دلوقتي انا هاخده على التلاجة علشان يجمد ويمسك بسرعة، واوريكم بقى شكله هيبقى عامل ازاي. هنا بعد ما جمد في التلاجة زي ما انتوا شايفين كده، هبتدي بقى اقلبه تقليبة كده بسيطة كده في بعضه، عشان عايزة اوريكم القوام بتاعه مظبوط. شايفين ده القوام بتاعه مظبوط كده بعد ما تجانس خالص مع بعض. قوام حلو جدا، وهو سريع الامتصاص قوي وجميل جدا، وعامل زي اللوشن كده شويه. وريحته رائعه، وبيدي يعني ترطيب فظيع، وبيمتص بسرعه جدا داخل البشره.